إيه صاي هذيك صاي ولا راك فايزه وش. لا صاي انا ما هدرت عليك. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله لا عندي. أشهد إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. بد عندك الوليدات، شوف الشباب. لا رانا دايرين ان شاء الله. باش تعرف هذيك هنايا هذيك كلشي مقبره، المقبرة القديمة هاي كان يقولها نسموها قرماد. قرماد هذيك هي الاولى، ومن بعد قربوها هذه هنايا داروها، ونهار صحاب الشرف ردموها كاع، بداو داك التراب باش يديروا الطريق ردموها كاع وكسروها، وعاود دروك عاد ندفنوا هنا، ما بقاتناش بلاصة هنايا. ما حنا عندنا هذيك بلادنا هذيك تاع سيدي يعقوب، كنا نبغيو نديرو مقبره عليها نديروها بصح.